الردم للنسوان، الإجابة خاطئة. الرش لمكافحة الحشائش، الإجابة صحيحة. التدوين العشوائي لازم يبدأ. منى ماروكو. لكن تعال حل لي مشكلة طارق بروفة ده. كدي خليك من طارق بروفة ومشكلته، غسلي وشك وشيلي القشة اللي في راسك وتعال نتقابل راجل لراجل. كدي يا مان جيب لنا الدبابة دي وهي واقفة كده. ناس جدة ازيكم، احنا جيناكم في مطار جدة، نتلاقى بعدين من الساعة 10 في كافيه لاونج سي. لا إله إلا الله، ما في واحد غير ده؟ خلاص ما مشكلة ما مشكلة. العمر 78 سنة وشهرين. المهنة قونة ضاربة وفاسقة وجالخة وما معروف ذاته شنو. أحسن يعني القعاد في البيت والصلاة أحسن يعني. كدي يا مان قرب لي الدامة دي قريب كده عشان دارين نكشف. لازم تبقوا كتار وكل ما تجي بدري عشان نسمع بموت في الدلع. لا إله إلا الله، قسما بالله أنا حلو، أنا ده ظريف كدي. لا إله إلا الله، أنا حلو والله، والله أنا حلو، الحمد لله، الحمد لله على نعمة الله، الحمد لله. أصلا الكوبليه دي فيها وكده أنا قلت طارق بروفة عينه قوية، يعني أنت زول عينك قوية، بتقدر تواجه الناس كلها وبتقدر تعلق على الناس كلها، ده المقصود اللي أنا قصداه. فهمت كلام؟ وده عفن، قوم على حيلك يا عفن. منى ماروكو، أحب أطمنك إنه أنا شخصيا ما عندي شغلة بزول بيمدحني. تمدحي ما تمدحي دي ما شغلتنا يا زول، ما قاعدين نعاين لزول بيمدح ذاته، نوريك عديل. أنا والجونجو مشكلتنا دي برانا بنحلها براحتنا ونشاكل زي ما دايرين ونجيب زي ما دايرين. أي دخول طرف ثالث التدوين العشوائي بيشتغل. والله صحيح. وأوعى تدخلي نفسك بيني وبين الجونجو للمرة الثانية عشان ما تشوفي كلام أكتر من كده. كدي جيب لي الدامة دي وهي ماشية كده عليك الله. في ناس ناس وفي ناس قبري ودباس وفي ناس قدك لتدب 100%. كبس والله. بس غابة ديجانجو الطرف الثالث الشجرة 48. كوانا يا طبال النسوان انت. بلك يا سفيه. كويس، اوعى تجي لمقاد طارق بروفة ده، مقاد طارق بروفة ده سخون يا حبيبنا. دار تطبل للنسوان امشي طبل خادي خادي يا شيخ. نحن لا قاعدين نطبل للنسوان ولا قاعدين نشتغل بالنسوان يا شيخنا. نحن شغلنا درش درش، بناكل ناشف بس يا فردة، ناشف، ما عندنا شغلة بأي حاجة اسمها مرة يا شيخنا، ولا بنتلفت نعاين لمرة. عشان كده يا مان اعمل حسابك للمرة الألف والمليون عشان الكف الدور الجاي ما يجيك سخن يا فردة. الكف بتاعي سخن، انت بتعرفني انا كويس يا زول. وتاني للمرة الألف والمليون، والناس اللي بيطبلوا ذاته، أي زول بيطبل للنسوان ده يا أخوي ما تجي هنا. بلد ده بلد بتاع الرجال وبلد سخن بس، ما عندنا تطبيل بتاع النسوان ولا بنعرف دي ناي تطبل نبلك طوال يا زول. البلد رايك فيه شنو؟ تبا لكم حيث ما.